بما انه جاي تصورون، الشيوخ اللي اجتمع بهم رئيس الوزراء عادل عبد المهدي يمثلون كم؟ يمثلون كم؟ يمثلون كم؟ وما حضروا وياكم بالتظاهرات. راسه وضم راسه بالطق ما يطلع، ضم راسه.